ليش الشعب السوري هو أسعد شعب في العالم؟ الشعب السوري هو أسعد شعب في العالم لأنه بيجرب أنواع ومراحل من السعادة ما في ولا شعب هالدنيا هاي كلها جربها أو عرفها من قبله. اليوم بدي أحكي عن الشاب السوري اللي هو أنا وأنت، شو هي أنواع ومراحل السعادة اللي بنمر فيها إحنا. أول مرحلة لما يصير عمرك 6 سنين بتروح على المدرسة، بيعلموك شغلتين أساسيات. الشغلة الأولى اللي هي الأخلاق السامية الرفيعة، إنك ما تفسد على رفقاتك بالمدرسة. والشغلة الثانية اللي يعلموك إياها الإخلاص للمبدأ، المبدأ وبس. تصير تتدرج بصفوف لحد ما توصل لصف البكالوريا. طبعا صف البكالوريا عنا هو أجمل صف على الإطلاق. فيك بجهد متوسط تسجل الفرع اللي بدك إياه بالجامعة بدون ما يصير معك أمراض نفسية أو تتعقد، وبدون كمان ما تدرس 10-15 ساعة بالنهار. بعد ما تتخرج من الجامعة هون تبلش عندك مرحلة جديدة من مراحل السعادة، إنه أنت بدك تروح على العسكرية. طبعا روح على العسكرية.